علاوي، بس اسمعني، هسه هذا حافة المسرح. خوش، لا توقفني، توقفني ليش؟ لان هاي الجمهور وانت هنا. وين وين وين؟ جاي تمرنون؟ اوقف، جاي غير يوقف. هذا اخوي الزغير. اي. وانا كبير. اي، لازم تاخذنا انا التمثيل وانا اقوى من عندك. لا، انا اريده هو، تدري ليش؟ بس يعني هاي مال المسرح شوية ناس. انا بالتمثيل الا اموت. تموت؟ لا عم علاوي احسن منها. هو بعد علاوي. وانت صغير. يابا هي شنو هي؟ صغير بعد. شو تمشي؟ تمشي تطلع مني انت دخل. شنو الطرقاع وين راح؟ احسن لك هيك؟ رجال اتدرب، روح. احسن اتدرب انا؟ ما اي. اعطيني، يلا اعطيني location. ياهو؟ location. ياهو؟ location. location شنو؟ مسرح هذا. اي مسرح. هذا جمهورك، هذا جمهورك، وهذا نهاية ال stage، ماكو يعني مسرح. انت من تسولف؟ انا كبير. شو انا كبير. عمي خلنا نروح، انا رايده هو. هسه انا اللي زيد، انا ما اعرف امثل، انا اموت بالتمثيل، انا اموت. تعال برا سوي لي مشهد. يلا اعطيني مشهد اسوي لك. يلا شوف كيفك انت سولف. ابكي؟ هاي هي. شمي. يلا روح، هاي تريد تطلع برا. هيك احسن لك؟ يلا روح. قعدت من النوم ولقيت الضيف مالنا الاستاذ ماجد ابو زهره، حياة الله واهلا وسهلا به. نورت البصرة واهل البصرة، حياكم الله واهلا وسهلا بك عمي اخوي الورد، حياكم الله والف هلا بيكم. الله يعزك، نورتونا. انت ما تقعد هالمرة تو قاعد، انت ما تقعد، احنا ناخذ راي الاستاذ يا اللي يقعد. والله هو يبين اكثر وضعه، هو احسن وياك. حظ ماكو، انا حظ ماكو دوم. يلا يلا تفضل. يلا محمد، يلا يلا اخوي، اهلا وسهلا وحياكم الله. العفو حبايب قلبي، حساب الفنان الكبير صاحب الابتسامة ماجد ابو زهره، بعد حسابه القديم تبند، ما اوصيكم، اريدكم تحرقون حسابه حرق اليوم. يلا راح ندخل انا وياه مسرحية وراح يعلمني هواي اشياء. لو مو تتلوق ما ينزل لك مسرحية. لا، اذا ضفته راح ينزل لي مسرحية. مالك غلط.